عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتي باتيسري. الوصفة ديال اليوم عجينة صابلي معتمدة عندي. كنتمنى الوصفة ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة ديالي وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير عندنا كأس من السكر الثقيل سكر كلاصي، كأس إلا ربع زيت نباتية، قبصة ملح، بيضتان، ساشي واحد ساشي فاني، 250 غرام ديال الزبدة. بالنسبة للزبدة ممكن تستعملوا اي زبدة كانت عندكم، والدقيق عندنا هنا على حسب الخليط. وهنايا بالنسبة للتعليكة اللي غادي نعمر بها الصابلي ديالي، عندي فيها كأس ديال العسل، هنا تقريبا 9 ديال الشكلاطات، وهنا عندي النكهة ديال البيستاج والنكهة ديال الفريز. ودابا ندوزو للطريقة ديال التحضير ديال الصابلي. بالنسبة لطريقة التحضير غادي ناخدو كأس من السكر الثقيل، قبصة ملح، واحد ساشي فاني، الزبدة، وغادي نخدمو هاد العناصر مع بعضها حتى تذوب الزبدة ديالنا. الزبدة بالنسبة للزبدة تكون في حرارة المطبخ باش ما كتعذبناش الا غنخدمو بها. وهنا بعد ما خلطت الزبده مع السكر سقي مزيان حتى داب، غادي نضيفو كأس من الزيت، غنضيفو 2 ديال البيضات، انا الصابلي ديالي ما كنديرش فيها خماره حمراء، كنستعملهاش نهائيا. ممكن اللي بغاها يدير معلقه صغيره تقريبا في هاد المقادير اللي عطيتكم.
ضروري نخدموا العناصر مزيان مع بعضها. عاد نبداو نضيفو الدقيق تدريجيا، ما نجيوش نخويو الكل، نبقاو نخويو بشويه بشويه حتى نحصلوا على النتيجه اللي بغينا في العجين. دابا نبداو نضيفو الدقيق. نحاولوا ملي نبداو نضيفو الدقيق ما نبداوش ندلكو العجينه، نجمعوها بالاطراف ديال الصباعنا. بهذه الطريقه كنخدموها باش ملي ندخلوها للفرن تبقى على الشكل ديالها. ملي ندخلو الصابلي ديالنا للفرن تبقى على الشكل ديالها، ما ترجعش ولا شي حاجه ولا يخسر لها الشكل. داكشي علاش خصنا نحاولوا نخدموا غير بالاطراف ديال الاصابع ما ندلكوهاش. انا غنبدا نضيف الدقيق تدريجيا حتى نحصل على عجين تكون مرخوفه شويه، ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه ثاني بزاف في نفس الوقت. وهنا بعد ما جمعت العجين ديالي، هذا هو الشكل ديال القوام كيفاش خصو يكون. ما خصهاش تكون قاصحه وما خصهاش تكون جاريه. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير ديال التعليقه باش غنعمر الصابلي. بعد ما درت العجين ديال الصابلي ديالي في بلاستيك غذائي ودرته في الثلاجه على الاقل واحد نصف ساعه ونخدمو به. طريقه التحضير ديال التعليقه، كناخذوا كاس ديال العسل وكنديروه فوق النار حتى يسخن، يسخن يبدا يغلى، ونحيدوه فوق النار وغادي نضيفو عليه 9 الشكلاطات. المهم انا غنتسنى بين ما يسخن العسل ديالي ونرجع باش نكمل معكم الطريقه. هنا بعد ما سخن لي العسل ديالي غنضيف عليه 9 ديال الشكلاطه. بعد ما سخن العسل وزدت عليه 9 ديال الشكلاطات غادي نحاول نحركوه حتى ينسجموا العناصر مع بعضهم. انا هذا الخليط هذا غنخرج منه جوج ديال النكهات. ممكن تستعملوا منه غير نكهه وحده، ممكن تخليوه هكا، وممكن ديروا اي نكهه بغيتو. انا دابا هادو هما متواجدين عندي وما باش غادي نكه. واخا تشوفوا الخليط ديالنا جاري بحال هكا، فاش كيبرد راه كيعقد. وبالنسبه لهاد التعليقه راه احسن تعليقه جربتها في كاع التعليقات باش كنعمل الصابلي. هذه احسن وحده واقتصاديه، كتكلفناش بزاف ديال المقادير. غادي نقسم الخليط ديالي. عندي هنا نكهه ديال الفريز، بالنسبه لهاد النكهات الجيل كيعطيونا النكهه وكيعطيونا في نفس الوقت اللون.
كتشوفوا هاد البنات هكا راه كتعقد، ملي كتبرد راه كتعقد. وهنا غادي ندير النكهه ديال البيستاج. حاولوا النكهه ديال البيستاج ما تكثروهاش بزاف، هي كتكون شويه قويه. وهذا هو الشكل ديال التعليكه ديالنا. دابا غادي نخليوهم في الثلاجه وغادي نخليوهم حتى يبردوا باش يعقدوا. وهنا بعد ما ارتاح العجين ديالي تقريبا نصف ساعه، غادي نفرشو بلاستيك غذائي ونحطو عليه العجينه ونحطو فوقو بلاستيك غذائي اخر باش كنتفاداو تلصق لينا العجين. كنسرحو العجينه على واحد السمك يكون ما رقيقش بزاف وفي نفس الوقت ما غليظش. بالنسبه للاشكال غنخدم تقريبا 6 ديال الاشكال. الشكل الاول غندير على شكل قلب، غادي نستعمل شويه ديال الدقيق باش نتفاداو الصابلي ديالنا ما يلصقش حيت هو دغيا كيلصق. وغنبداو نصفو في اللاطه ديالنا. بالنسبه للشكل ديالنا الثاني عندي هنا كورني، ممكن تخدموه باي اشكال عندكم ديال الصابلي، ديما نستعمل الدقيق. بالنسبه للشكل الثالث غنستعمل هذه الدائره. بالنسبه لهاد البقايا ديال العجين ديال الصابلي اللي كيبقى لينا نحاولوا ما ندلكوش، نجبروه غير بهاد الطريقه. ونعاود نستعملو. بالنسبه للشكل الرابع غادي نستعمل هاد السليلات هادو، راهم متواجدين عند المتاجر ديال الحلويات. غادي نطبعها بهاد الطابع ديال الدائره
غادي نحاول نخدموها بهذه الطريقه حتى تاخذ لينا الشكل ديال المول. هذا هو الشكل ديالو. غادي نكملو بنفس الطريقه. بالنسبه للشكل الرابع عندنا هذا الشكل هذا اللي على شكل موزه فيها دقيقه من الوسط. غنحاول نستعمل الدقيق باش متلتصق ليناش العجين ديالنا. بالنسبه لهذا الشكل غنخدم به من هنا ومن هنا، كنخدم به جوج، كنلصق الصابلي على جوج ديال الجهات. عندنا هذا الشكل هذا والشكل الاخر. بالنسبه للشكل النهائي غنخدم بهذا المرشم هذا على هذا الشكل نفس الطريقه حتى هو. غنخدم بهذه الجهه وبهذه الجهه، واحد الجهه سامبل وواحد الجهه متقوبه. بالنسبه للاشكال اللي عندي هما هادو ديال الصابلي. دابا غادي ندخلهم للفرن اللي يكون درجه حراره ناقصه بزاف، نقصوه عافيه بزاف ونديرو الصابلي ديالنا الفوق حتى يطيب عليها عافيه مهيله، وننزلوه لتحت باش ياخذ لينا لون ذهبي، ومن بعد نخرجوه.
دابا غنزين معكم 6 ديال الاشكال. غنبداو بالشكل الاول. بسم الله على بركه الله. اول شكل غنزينو بالشوكولات، ممكن تذوبوه الشوكولات اسود وتزينوا به. انا عندي هنا شوكولات نوتيلا غادي نستعمله، ماشي ضروري ولكن ممكن تخدموا باي شوكولاته عندكم. هنا عندي لاصوص ديال الكراميل. كيكون الشكل ديالها بحال الماء. هاد الصابلي بدينا به اقتصادي، غنكملو به في نفس الوقت اقتصادي. التزيين غيكون اقتصادي جدا. هذا الشكل الاول. الشكل الثاني واللي هو هذا، غادي نضيفو القليل من الصلصه ديال اللي وجدنا، داك التعليكه اللي وجدنا، التعليكه اللي قدمت معكم. كنعتذر على التصوير حيت كنصور بوحدي. على هذا الشكل، وكنديرها في الكاوكاو كونكاسي. بالنسبه للكاوكاو كونكاسي والكوك، عندي هنا الكوك بالنكهه ديال البيستاج. الا بغيتوهم الطريقه ديالهم كيفاش، كتبوهم ليا في التعليق وانا ندير لكم حلقه كامله. بالنسبه للشكل الثالث عندي هنا هاد السليلات، غندير القليل من الشوكولا ولا هاد لاصوص اللي وجدنا في القاع ديال السليلات ديالنا. وعندي هنا خليط فيه لي فخوي كونفي، فيه شوكولات كوكيز، كاين عندي اللوز ايفي، كاوكاو ايفيلي. المهم اللي كان عندكم خلطوا، ديروا كاوكاو اللي كان عندكم، خلطوا داكشي وعمروا به هاد السليلات بحال ما هاد الشكل. والشكل الرابع عندي هاد اللوزات، غادي ندير القليل ديال التعليكه في الوسط ديال الصابي ديالي. وهاد الفوقانيه حتى هي غادي ندهنها بالقليل من التعليكه، وغادي نديرها في الكوك اللي خدمته بالنكهه ديال البيستاجنيت. كتجيني على هذا الشكل. هذا الشكل الرابع. ودابا غندوزو للشكل الخامس اللي على شكل ورده. غادي نديرو القليل من هذه التعليكه ديال الفريز، بالنكهه ديال الفريز، وغادي نحطو عليها واحد الصابلي اخرى. من بعد غادي ندهنوها من الفوق على هذا الشكل. وغادي ناخدو واحد نص ديال الفرامبواز وغادي نحطوها في الوسط، نصف حبه ديال الفرامبواز وغنحطوها في الوسط. كتجيني على هذا الشكل.
عندنا دابا 5 اشكال، بقى لينا شكل واحد اللي هو على شكل قلب. بالنسبه لهذا الشكل زينته بالشكلاط حتى هو، قليل من الشوكولا نحطو عليه النصف الاخر، نعاودو تاني ندهنوه من فوق بالشوكولا. وغادي نفندوه في الكاوكاو افيلي على هذا الشكل. وهادو هما الاشكال 6 اللي درت لكم من العجين، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا، واخا اقتصادي كيجي رائع في الشكل وحتى في المذاق.